استاذ جاسم السيد المدير. نعم. الاذاعة يخصك بالسلام. وعليك السلام. ويبعث لك تحياته. الله يحفظكم. وبصراحة هو من المتابعين لكتاباتك واشعارك. شرف داعي. يقول لي لا تسولف هواي، يعطي مجال، نريد نسمع شعر. الشعر. فاحنا نبدا بالشعر. احنا في خدمتكم. العفو. ايه. الله يحفظك. اسمعك جديد. ايه لك شعر. اقول من الهور بحكم طول المسافة. اللي يجي من العطش ذبلانه شافه. من الهور اللي يجي بحكم المسافة. نعم. يجي ومن العطش ذبلانه شافه. الله. ويجي ولابس قيافة خلفة الطين، ورغم الطين بس ذيك القيافة. الله جميل. ايه. يجي ولابس قيافة خلفة الطين، ورغم الطين بس ذيك القيافة. من معبد قمر بس يعبد الله. ونعم. ايه. وفلسفة الفكر غير الثقافة. الله الله الله. خشم الهور ما ماخذ على الورود، بس عينه تعرف لون الترافة. الله الله. ايه. الله يحفظك. من معبد قمر بس يعبد الله. فلسفة الفكر غير الثقافة. نعم. خشم الهور ما ماخذ على الورود، بس عينه تعرف لون الترافة. الله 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 الله. سرانا على الفرات نشوش صوبين، وسراكم دجلة تجمعكم ضفافة. الله الله. ايه. وفصاحتنا الألف واللام تعريف. ايه. وبلاغتنا المعرف بالإضافة. وما بين الجسر بين الرصافة. الله. ايه. طبع بغداد تعرض بالضيافة. وعيون المهج يسود وكبار. لعيون النفط بيها انعطافة. الله الله. يا دار السلام ودار الأحلام، بيك نأمن الطيف النخافة. القمر يغسل وجه بغداد إذا كان القمر عندك مثل عامل نظافة. الله الله. وتعافينا عليك وصاحت الناس العراق على الوقت قالوا تعافى. وحزدونا وعلينا مخنزر البير، بخرافة ذيب صدقنا الخرافة. ايه. وتتخاطف علينا سيوف، وتتخاطف علينا مخاطف سيوف. عرف بس ايش كثر بيهم صلافة. الله الله. أيه. من شرجل يريد يرمم ايوان، ومن غرب يحن على الخلافة. ايه. وضيعنا القميص اللي يشفي العيون، ونظر يعقوب ما ظنيت شافه. شافه. احا احا احا. سالم سالم سالم. والنعم. الله يحفظك.